قوة. الحين مع قلبة الجو تشوف الناس كلها مستمرضة، ويذبحني اللي إذا تمرض ما يبي ياخذ أدوية، تشوفه يكح ويعطس ويرفس بنفس الوقت، ويقول له أخذ دواء، يقول لك لا لا أنا كذي زين، الدواء ما يطيبني، كلها كم يوم ويروح. ايش دراك انت؟ يعني متفق مع المرض يومين ويروح. تقول له زين روح المستوصف اخذ ادوية هناك، يقول لك لا يبغى ادوية المستوصف مي زينة. ايش دراك يا ابن سينا؟ يعني فجاة انت صرت الحسن بن الهيثم وتعرف بالخلطات. انت اقوى خلطه سويتها خلط بابونج مع حليب فراوله KDD، ايش عرفك اذا زين ولا مو زين؟ وفي نوع يسمع الكلام يروح المستوصف، بس من يعطي الدكتور الادوية خذاهم وحطهم بالثلاجه وقاعد يطالعهم. تبطل الثلاجة تلقى دكان حبوب مغص، حبوب صداع، حبوب هلوسه. الثلاجة والله لو فيها معده، لو عندها معده كان من زمان حاشتها جلطة من كثر الادوية. يبا الصيدلية المستوصف يعطيك ادوية عشان تاكلهم، وهو مو تجميع طوابع. بعدين اسمع كلام الدكتور، لا قال لك خذ حبه باليوم بالليل، مو بكيفك تاخذ 3 حبات باليوم، وهو ما راح تشافى اسرع. يبا هذه ادوية مو حب شمسي. يلا يلا.